إن الحمد لله الذي أتاح لنا شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحنان المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله كان أجود جودا في رمضان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة المطهرة. واعلموا أن الله تعالى قد فرض الزكاة، حيث قال تعالى مرارا عقب الآيات فيها حكم الصلاة: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ومن اللطائف أن الزكاة لغة الضعف والبركة والزيادة، وإلى ذلك يشير قوله تعالى: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. أما الزكاة الواجبة ما روى أبو داود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لما نزلت هذه الآية: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. كبر ذلك على المسلمين. فقال عمر رضي الله تعالى عنه: أنا أفرج عنكم. فانطلق فقال: يا نبي الله، إنه كبر على أصحابك هذه الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يفرض الزكاة إلا ليطيب ما بقي من أموالكم، وإنما فرض المواليد لتكون لمن بعدكم. فكبر عمر رضي الله تعالى عنه، ثم قال له صلى الله عليه وسلم: ألا أخبرك بخير ما يكنز المرأة الصالحة إذا نظر إليها سرته، وإذا أمرها أطاعته، وإذا غاب عنها حفظته. واعلموا أن الله تعالى أخبر في مصارف الزكاة 8، وحدد وجزم ذلك في قوله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم. وبالله التوفيق. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور